السلام عليكم اخوان، كذا لاباس عليكم؟ امور مزيان كيف العادة. فيديو جديد مع معاملات عقارية بالمغرب. اليوم سيدنا كنقدم لكم منزل كاينه في قنيطره بالضبط، في ديور لاراك معروفين. هذا المنزل هذا جا قريب الشارع الكبير، المساحة ديالو 78. هذه خاصة بالناس اللي باغا تستثمر او باغا تسكن. استثمار كتدخل تقريبا شي 11000 درهم، شي 11000 درهم، ما بين 10000، ما بين 9000 حتى 11000 درهم. الانسان اللي بغى يستثمر في الشهر، يعني جات حدا جميع المرافق العمومية، كلشي حداك. المنزل فيه المساحة ديالو 78. الموقع ما مبنية حتى شي حاجة قدامك، ما عندكش vis-à-vis ومشمش. الواجهة ديالو هي هذه R+2، وعندك بيت في السطح. هذه الدخلة. وبالنسبة للثمن ديالو راه قابل للنقاش. الموقع قنيطره، ديور لاراك. هذا كراج. بحال دابا هذا الانسان اللي بغى يستثمر راه يستثمر فيه. بحال دابا الكرا هذا راه تكريه بواحد اقل بواحد 50، وعاد عندك garçonnière بوحدها. هذه الناس اللي باغا تستثمر ولا باغي تسكن، احسن موقع جبتو ليك كاينه في ديور لاراك. كما كتشوفوا معنا سيدنا، وراه مسجل ومحفظ. المساحة ديالو 78. هاد المنزل مسجل ومحفظ. الواجهة عندك جريدة هنا، عندك l'espace. هذا الشارع الكبير جا قريب هذا جميع المرافق العمومية، قريب للشارع الكبير. المنزل تبارك الله راه كبير، الواجهة ديالو ما شاء الله. الموقع هو هذا. وندخلوا على بركة الله المنزل، الدار الكبيرة تبارك الله. يعني عندك chambre لتحت بالحمام ديالو، هذا chambre بالحمام، هذا الحمام، وهذا chambre. نطلعوا سيادنا في الدروج، بسم الله على بركة الله. تبارك الله راه فيها جوج صالات كبار، صالة في قلب صالة. هذا الشومبر الأول، كيف ما كتشوفوا معنا عندك صالون في قلب صالون. تبارك الله الصالون ترى كبار. الناس اللي باغا تستثمر ولا باغا تسكن راه صالحه لاي حاجة. وبالنسبة للثمن ديال سيدنا راه قابل للنقاش. كيف ما كتشوفوا معنا الموقع ديالها هو هذا، جات قريبه للشارع الكبير، قريبه لجميع المرافق العمومية، كلشي حداك. والموقع راه مزيان، الجديره الله عمرها سلعه. يعني هذا الصالون الثاني، وهذا chambre. يعني الفوق فيها جوج صالات وجوج شومبرات والحمام. هذا الحمام. نطلعوا لل deuxième étage. عندك هنا la cuisine. الواجهة على الشارع الكبير، الشارع العام. عندك هنا chambre وهنا chambre. يعني ال deuxième étage فيها ثلاثة د البيوت وصالون. chambre الثاني، هذا الحمام. طلعوا السطح سيدنا، عندك chambre في السطح. وهذا السطح تبارك الله راه كبير. الموقع فين هو تبارك الله، كلشي حداك، كلشي قريب ليك. السطح تبارك الله راه كبير. هذا ال chambre. نقول لكم الثمن سيدنا، نهبطوا نقول لكم الثمن. بالنسبة سيادنا هاد المنزل هذا، هاد الدار هادي كاينه في قنيطره بالضبط في ديور لاراك. المساحة ديالو 78. بالنسبة للمساحه ديالو 78. الثمن ديالو سيادنا 140 مليون قابل للنقاش. بالنسبة للثمن 140 مليون قابل للنقاش. الهاتف 06 21 98 30 96 06 11 38 77 65. أي تساؤل، أي استفسار، مرحبا بكم عند معاملة عقاري المغرب. أي معلومة، أي استفسار، اتصلوا بنا. الموقع ديال الدار هو هذا، أحسن موقع. الثمن ديالو هو 140 قابل للنقاش. تحياتي لكم.